السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد. نتمنى لكم الفيديو في احسن الاحوال وبصحه جيده. الوصفه ديال اليوم ان شاء الله غادي تكون وصفه زوينه بزاف للسعال، رائعه رائعه جدا جدا. نتمنى انكم تجربوها لانه دابا في هذا الوقت هذا ديال البرد كنعانيو بزاف من السعال بالنسبه للكبار ولا الصغار. وهاد الوصفه هذه جبتها لكم باش تجربوها، راها دقه بطله كما كيقولوا، زوينه. نتمنى تنال الاعجاب ديالكم وكنتمنى لكم فرجه ممتعه. وبالنسبه للمكونات اللي غادي نحتاجو ليها، هذا المكون الاساسي في هذه الوصفه اللي هو السانوج. يعني راه معروف السانوج، غتمشيو لهاد العطار تقول له يعطيكم السانوج، راه يعني كلشي كيعرفو. غادي طحنوه، يعني كنحتاجو السانوج مطحون. وغادي نحتاج بيضه بلديه، من الاحسن انها تكون بيضه بلديه. الا كانت متوفره عندكم استعملوها، كان احسن. الا ما كانتش استعملوا بيضه عاديه. وغادي نستعمل شويه ديال زيت الزيتون. هنا في المقلاة شعلت عليها باش تسخن واحد شويه. غادي ندير فيها واحد الملعقه غير كبيره ولا صغيره ديال الزيت البلديه. وغادي نضيف عليها هذيك الحبه ديال البيض. كما قلت لكم من الاحسن يعني حبذا لو انها تكون بيضه بلديه باش كتكون الوصفه زوينه وفعاله. الا ما كانتش يعني تستعملوا غير البيضه العاديه. بالنسبه لهاد البيضه درت لها واحد شويه، واحد القبيصه ديال الملحه باش تجينا شويه بنينه، ما تجيش يعني مسوسه، غير شويه. غادي نحركها بحال هكا باش كتخلط مع هذيك الملحه وزيت الزيتون. وغادي نضيف تقريبا واحد الملعقه صغيره من السانوج مطحون كما قلت لكم، يعني كنطحنوه تقريبا واحد القياس ديال ملعقه صغيره من السانوج. وغادي نخلطها. غادي نطفي النار. ما تخليوهاش طيب بزاف بزاف، يعني البيضه البلديه راكم عارفين ما كتبغيش طيب بزاف، البيض كامل يعني ما كيبغيش يطيب بزاف. صافي راني طفيت عليها، غير كنحركها في داك الصهد ديال المقله. صافي، وهي الوصفه ديالنا ساهله مهله. هي وجداد. دابا غادي نديرها في هذاك الطبيصيل اللي غادي نقدمها فيه. صراحه راه وصفه زوينه زوينه، كنصحكم بها. يعني تعطيوها لوليداتكم حتى لكم نتوما، يعني الناس الكبار. انا صراحه عطيتها لولدي واستعملتها حتى انا، لانه كانت فينا شويه ديال الكحه. ولدي كانت كتشدو بزاف بالليل لا بغا ينعس، وغير عطيتها ليه. صدقوني هذيك الليله الحمد لله، يعني رحمه ديال سيدي ربي، راه تقولوا بحال ما كانش، يعني ما كانش فيه السعال نهائيا. نعس مرتاح وما بقاش كيكحب الحمد لله. هنا درت ليها شويه ديال الصنوج من الفوق. ومن الاحسن انكم تناولوها وهي باقا سخونه، يعني دافيه، ما تخليوهاش تبرد مزيان. يعني تناولوها وهي باقا سخونه، تعطيوها لوليداتكم. تعطيوها ليهم ياكلوها وفي البلاصه، يعني تغطيوهم وينعسوا، ما يبقاوش هكا يلعبوا ويدوروا في الدار باش ما يضربهمش البرد ويستافدوا اكثر من هذه الوصفه هذه. نتمنى نكون يعني فدتكم شويه في هذه الوصفه هذه. نتمنى انكم تجربوها، راه زوينه فعاله جدا. ما تنساوش الا عجبكم الفيديو ديال اليوم خليو لي لايك وبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم. وخليو لي في كومونتير الا جربتوا هذه الوصفه هذه وعطاتكم نتيجه، خليوها لي في الكومونتير. وبسلام عليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله مع وصفه جديده. مع السلامه.